هسه جواب لكم، اللي يعرف اي دولة طيت اول دوره بالعالم طيت تصريحات تعليم تصريحات راح يربح ويانا اربع مشتركين فايزين التليفون. انتظر تعليقاتكم. اسئلة من تليفون، اذا جاوبتي عليها راح تربحين وياها تليفون. اول دوره بالعالم انطيتها وين تعليم تصريحات؟ ما أعرف. ما تعرفين؟ راحت عليك. اذا جاوبتي تربحين وياي تليفون. اول دوره بالعالم انطيتها وين تعليم التصريحات؟ الأردن. ها؟ الأردن. لا، غلط. اول تصريح، العفو، اول دوره بالعالم انطيت تعليم تصريحات وين؟ مصر. غلط. سؤال، اذا جاوبتي تربحين تليفون. اول دوره بالعالم انطيتها وين؟ دوره تعليم التصريحات. ما أعرف. بس؟ اول دوره انطيتها بالعالم وين؟ تعليم تصريحات، اي دولة؟ والله ما أعرف. هاي الاسئلة لكم. اللي يجاوب اي دوره انطيتها تعليم تصريحات بالعالم راح يربح ويانا تليفون. اربع مشتركين راح اخليهم يربحون ويانا تليفون.